السمية ديالو كافيه بدون مواصفات، haute couture made in Italy، اندر واغلى توب ديال الجلابه عندي، tissu naturel طبيعي على 100%. هذا الفيديو ماشي باش نبيع، وانما باش نشارك معكم هاد التحفة الفنيه. توب شتوي اصلي ديال الايطالي. ممكن في الكاميرا يبان لك عادي، ولكن خاصك تحسي بالاحساس ديالي وانا كندوز يدي على هاد التوب. بالمناسبه، اللي بغات دوز عندنا المحل، حنا كاينين في كازا، الحي الحسني، شارع سيدي عبد الرحمن، حدا كيابي. العبار ديالو 2.5 متر، العبار ديال 3 متر نشوفوه ليك حتى هو موجود. دخل معنا ب10 ديال الالوان، لوينات متميزين. شوفي معايا لاله هاد اللوين هذا كيفاش داير. الثمن ديالو 1500 درهم. عارف بزاف منكم غتكتبوا لي بزاف هاد الثمن كتغلي، ولكن غنعذركم حيت ما كاينش اللي كيصور هاد النوعية ديال الثوب في المغرب، ما كاينش. ولكن ما تحكميش، جي عندنا للمحل وشوفيه مباشرة وشوفي الفاكتوره ديالو، ديك الساعة حكمي علينا واش بصح اصلي ولا لا، واش بصح كنغليو ولا لا. شوفي معايا لاله هاد ال bleu marine ديالو كيفاش داير. شوفي معايا، هذا يجي جلابه، يجي manteau، يجي جلابه قصيرة ب les bottes، واعرة لاله. كاين هذا bleu ciel، كاين هذا الكحل ديالو الغري. شوفي معايا اختي الكحل ديالو كيفاش داير. بغيتي التصويرات واضحين تواصلي معايا في الواتساب، ولكن هذا الثوب هذا بالضبط بغيتك تجي للمحل وتشوفيه، حيت في الكاميرا راه كيبان ثوب عادي، كيبان بحال اي ثوب. وما تنساوش partage و commentaire، وقولوا لي واش يعجبكم مرة مرة نبقى نصور لكم هاد الاثواب الملكيه.